هذا أحد الأسرى الحوثيين الذي تم أسره في نقطة حلحلان. من أين أتى هذا الحوثي؟ هذا من الحوثيين الذين كانوا هنا موجودين في النقاط. أنت كذا جاوبت قبل. من أي منطقة أنت؟ من الجوف. من الجوف. بارة العنان. عبد الغني بن صالح شملان. كيف أتيت إلى هنا؟ جيت أنا هكذا. من أي؟ جيت من الجوف. من الجوف. أيوه. تحركت إلى أين؟ اتحركت أنا إلى الحتارش مالب. إلى الحتاري. أيوه. من كلفك بالنزول إلى هنا؟ ما حدا كلفني، كلفوني الحوذان لا مالب. كلفوك الحوثة. أيوه. من ما اجيت هنا فوق اسمه فوق قاطره، صاحب القاطره ما يرضى يجي، قال حرب، خلني اكمل، قال حرب، قلت خلاص عاجي انا ومشيت انا. ايش كنت تشتي تعمل هنا بين الحوثيين هنا والنظام؟ اشتي اصلح بينهم. تصلح بين من؟ بينهم. بين من؟ بين الحوثيين والناس كلهم المسلمين. والناس كلهم المسلمين. ايوه. اذا كما تشاهدون هذا هو الاسير يتحدث اليكم